الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم رواه البخاري. رئيس الحفلة وأساتذتنا الأعزة وضيوفنا الكرام وأخواتي في الله، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة مختصرة حول الموضوع مسؤولية المرأة المسلمة. أيها المستمعون والمستمعات، المرأة نصف المجتمعية أكثر من النصف، والمرأة هي الأم والخالة والزوجة والبنت والأخت والغريبة، وهي المربية والمعلمة والحازنة والداعية، وهي مخرجة الرجال ومربية الأبطال والأجيال ومعلمة النساء، وهي منشأة الخالة والعلماء والدعاة. أيها الأخوات، لقد بين القرآن الكريم مكانة المرأة ولم يفرق القرآن الكريم بينها وبين الرجل في تحصيل الثواب كما قال الله عز وجل فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى. أيها الأخوات، فالمرأة هي الأم التي ترعى أبنائها بالتربية الهادفة والمتابعة الحالية فلا تغفل عنهم، والمرأة هي الزوجة والسكن الذي يركب إليه الرجل ليستمد منها الطمأنينة والاستقرار، ومن رعايتها لبيت الزوجة الإحسان إلى زوجها وأهله وماله، كما جاء في الحديث عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته والرجل راع وهو مسؤول عنهم والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم رواه البخاري. فالمرأة هي البنت التي تكون فخرا لأهلها وذخرا لوطنها ودفعة لمجتمعاتها بالمحافظة على دينها وأخلاقها وقيمها فيكسوها الوقار فتكون كمريم البتل في طهرها وخديجة في وفائها وفاطمة الزهراء في ضرها وعائشة الصديقة في علمها رضي الله عنهن جميعا. أيها الأخوات، إن أكثر مما يرى في هذا الزمن من تساهل المرأة السلوكية سواء كان في حجابها أو عملها أو مخالطات بالرجال، وأصبحت المرأة المسلمة على طرفة الطرق كل ينادي بمصلحتها ويطالب في حقوقها. وأخيرا أدعو سبحانه وتعالى أن يوفقنا على فهم الكتاب والسنة، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.